علاج قسوة القلب كثرة قراءة القرآن بتدبر. قال الله تعالى: فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله. وفي هذا يقول ابن عبد القوي رحمه الله: وحافظ على درس القرآن فإنه يلين قلبا قاسيا مثل جلمد. ثانيا القراءة في سيرة النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم كسيرة ابن هشام وكالبداية والنهاية وكزاد المعاد ابن القيم، فإن قراءة السيرة النبوية الصحيحة تزيد الإنسان إيمانا وتزيد القلب خشوعا وتزداد به محبة رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. ثالثا طريق السلف الصالح الذين أوتوا من علم الزهد والورع والرغبة بالآخرة ما إذا قرأه الإنسان تأثر به. والرابع الخلو عن التعلق بالدنيا، فإن الدنيا مشغلة للقلب، إذا تعلق القلب بها مات. لماذا؟ لقول الله تعالى: وإنه لحب الخير، يعني المال، لشديد. إذا ملأت القلب بمحبة المال والتعلق بالدنيا امتلأ عن ذكر الله وعن خشية الله عز وجل.